شو لا تندق بالحسين. سلام الله عليك يا ابو عبد الله، بغيرتك ممشي عليك الحسين. اذا تحب الحسين حبا بالحسين وصل المقطع لكل واحد يتجاوز على موكب الحسين، لو يبوق موكب الحسين، لو يذب خدام الحسين، لو يصعد الاسعار باسم الحسين. امس نشرنا مقطع شاب باق الدباب مال موكب الامام المنتظر بسومر. اليوم جاني تليفون من مرة تبكي، قالت داخله عليك وعلى بخت الحسين، ابني الله ورطة واندق ويا الحسين، والبارحه الليل كله ما نايمين. عمو هاي دباب الحسين ما اريدهن ببيت نار، مشي عليك الحسين. دباب الحسين دباب شنو قيمتهن؟ الحسين عثرهم وما باتن ببيتهم، وهاي الدباب جابوهن وهم يبكون يقولون داخلين على بخت الحسين وخدام الحسين. عليك الحسين توصل كل العالم، قل له تير بالك تندق بالحسين وخدام الحسين.